السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول يكون كل يوم في فيديوهات. فاول شيء بعتذر منكم انه صار لي يومين ثلاثة ما نزلت فيديوهات، كنت مشغول كثير. وثاني شيء رجعنا لكم فيديو جديد فيه كلات كثير عالية، فيه مواجهات كثيرة، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. اذا اول مرة عم تتابعني لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتعمل share لرفقاتك، ووصلونا هذا الفيديو ل 700 like، وكثر الله خيركم وبحبكم اصدقائي، وان شاء الله نضل مستمرين معكم بفيديوهات جديدة وكل يوم. لا لا لا، شوف الحظ، نزلت فوق بعدين كمان نزلوني. هذا نازل سولو سعودي. شو يا سعودي نازل سولو؟ لي حالك عنتر ولا شو؟ Form up on me. دقيقة الشباب، لا قهرمان بدك الكار؟ عندك هو؟ وين الكار؟ بدك طلقات ولا لا؟ لا ما عندي طلقات. عجيب يا زلمة، والله عجيب. آخر شي بينبتع على الأرض. جبت لك هو ب scope 2. أنا معي scope 3 بس ما عندي lag، عندي lag بس لو تشوف عندي الشبكة هلا 260. اجانا سيارة، اجانا سيارة. 260. وين سيارة؟ ليكو. شوف تمي. خلص الطلقات بس شوي هنا بعيدة. ورا المستودع كان، ورا المستودع. وين راح هذا مسعود؟ حاج مسعود. قهرمان بدك كاتم الكار؟ لا لا ما بدي، ما بدي اركب. خلينا نروح على الدروب. يا زلمة شوف ال lag، رح العب نص اللعبة هلا. اطلع يمكن حدا منكم بيسوق يا. اعطيني هون. ما عم اختار سوق. ركاب ركاب مسعود، هذا مسعود اذا بتنزل من سيارة مرة تانية بتعرف شو بدي اسوي فيك؟ اتركه وروح، شو بدي اسويك سيارة. اذا او هلا مات هذاك، تعرض للقتل. ابو علي. هيك وهنيك. هلا عملنا الحركة الخزعبلية اللي بيطلع السيارة من هنيك. يلا يلا يلا. عملت حركة الخزعبلية. ما زبطت. هي هي الحركة؟ هي هي الحركة بس ما زبطت معنا. فيها بنزين. بس تسفية تسفية. عليكم. وقف وقف. سيارة هون بس ما بعرف. ها؟ ليك ليك انا بوس بوس بوس، اخر شي ما بيحسبوا لي ولا واحد، والله عيب عليكم. لها damage وبعدين طاروا، والله ما بعرف شلون. هذا غريب. يا عند البيوت. في عالم فوق، انتبه. ماتوا؟ ما راح عم انتظركم لانه واحد تأخروا كتير يا زلمة. ساعات بيلوتوا. هون بس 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 بس. ورا البيت، ورا البيت، ورا البيت. اوه وقف في البنزين خلص، بنزين نقلب كفر السيارة ننزلها. ما في بنزين، انزلوا. طيب بس بدك نزلت تلاقي انا هدول؟ تحت. بدنا نلاقي هدول ولا لا؟ ليكن ليكن ليكن، تعال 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 عند البيوت تبع شو اسمه. حاطين. هوب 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 هوب. يمينك يمينك في عالم. وين عم بيضربوا هاد؟ ليك اجتنا السيارة. خلصت كل طلقاتي عليه. انا شباب يا دوب تفنش واحد. يلا شباب عندي شباب. بس خلينا نخلص هون. Excellent work. Enemies ahead. لسه في واحد يمكن. وين؟ بقى عندي 10% طاقة، مو ثابت. هذا اللي كان ورانا مو وينه؟ مين كان عم يقول تعالوا عندي؟ مسعود ولا؟ في واحد. ايه انا في واحد. تعال تعال على الدايرة، تعال على الدايرة. بين حدا. بربك مكمبر لي فوق بربك. على البرج كان. حمام بدك scope 6؟ لا عندي هن. بيان 5. عليكم. بالبيوت بالبيوت. Enemies ahead. تعالوا على البيوت، خذوا cover على. عليكم عليكم. وين؟ واحد فوق يمكن. عند الصخرة نزلت هناك. شفته ضربته طلقان ما مات. هذول اللي بالبيوت، هذول اللي بالبيوت. لك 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 يا زلمة، والله بكفي. رعبت رعبتوهم. بص صار ورا الشجرة، أخذ كبر. كون جماعته مكمبرين جنبه. لا لا لا، هون هون بقي واحد، بقي واحد يا زلمة. منبطحين. شوف اتراك والله عرفته، مبينين الاتراك.